هعمل دلوقتي سلطة الرنجة بس مع المكرونة، مكرونة بالرنجة. مش في مكرونة بالتونة؟ ما هي التونة طالعة من الرنجة والرنجة طالعة من التونة، وهتطلع معانا زي الفل. يلا بينا. بصوا بقى، الصنف ده فيه تكاية مهمة قوي ولازم تعملوها، اللي هي ايه؟ ان انا عايزة الرنجة بالمكونات بتاعتها تقعد شوية في عصير الليمون، تقعد شوية في عصير الليمون. عصير الليمون بس؟ لا، ده انا هاخد كمان حبه من الخليط بتاع الرنجه بتاعنا. يا نهار ابيض على الجمال، انتوا شايفين المكونات عامله ازاي؟ انزل بكل ده كده، نيجي نقلبه. ممكن احرك يا حمد؟ بصوا، نقلب الحلو ده كله كده. والمكرونه النهارده جايبينها مكرونه فيونكات كده جميله علشان تفتح النفس كمان بالشكل بتاعها. اعمل ده كله كده اهو، واروح جايبه حبه من الخليط بتاعنا واعمل كده. ده الخليط اللي عملناه في الاول خالص، واروح مقلبه بقى كده. ويا سلام بقى لو نسيب الخليط ده شويه، يعني نسيبه حوالي 10 دقايق، علشان ايه؟ السوائل بتاعته تنزل كده ويشرب من الليمون كويس ويبقى تمام وزي الفل، وهو معاه الرنجه، ما نسيبوش لوحده كده، علشان تبقى شربت من عصير الليمون وشربت من الطحينه، ولما نحطها نقلبها مع المكرونه تطلع معانا حاجه كده جهنميه بالشكل ده كده. دي نصيحه مني ليكم، يعني لما تيجوا تعملوا الصنف ده انقعوه شويه كده في الخليط بتاعه، هيطلع معاكم زي الفل. هنعتبر ان هو اتنقع، واروح ماسكه كده المكرونه بتاعتنا، جايبينها في يونكات جميله. اه والله يا رغده، رغده بتقول هي تتاكل كده في حبه عيش، مش محتاجه مكرونه. ونعمل كده، الله اكبر، بالشكل ده. و الله على الحلاوه، حلاوه. وحجازي متقالي يغنلها والله العظيم. بص انا عملت ايه، انا صبتها وسبت السوائل بتاعتها كلها تنزل على المكرونه، علشان اروح جايه بقى كده يا حمدي. ويلا بينا يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي. المكرونه تبقى مسلوقه 3 ارباع سلقه علشان تبقى ماسكه نفسها. شايفين؟ شايفين الحلاوه والجمال بالشكل ده كده؟ عظمه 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 بالشكل ده. انا مش عايزه اكتر من كده. نروح جايبين الاطباق بتاعت التقديم، نقدم فيها وحطيها على السفره بتاعتك بقى. عايزين تعملوها النهارده، عايزين تعملوا يبقى يوم جمعه كده وملمومين، ربنا يديم لمتكم الحلوه يا رب. عايزين تعملوها يوم شم النسيم، اللي يعجبكم اللي يعجبكم. بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. كل الجمال بقى اللي احنا عاملينه ده يظبط المزاج بايه؟ نعمل جار كبير، وانتوا على الاكل، الناس اللي هي بتحب تشرب ميه على الاكل، نعمله جار كده كبير او شفشق حلو كده من اللي بنطلعهم في رمضان، ونروح حاطين فيه تلج وحاطين فيه شرايح ليمون ونعناع، ويتحط على الترابيزه او على الطبليه او على السفره اللي بتاكلوا عليها. معلش يا حمدي، حقك عليا. هو حمدي فين؟ ايوه هو فين؟ ماشي. بص كده يا حمدي، جار التلج بالليمون بالنعناع ده مهم جدا، علشان الناس اللي بتشرب بتاكل الرنجه وتعطش، بتاكل ورنجه وتعطش، الليمون بالنعناع، الليمون الليمون بالنعناع ده بالتلج، عايزه اقول لكم ما يخليكوش تعطشوا ابدا. يا سيدي عالجمال. مش عايزين اكتر من كده، احنا مش عايزين اكتر من كده. يلا بينا يا سيدي يا سيدي. جدا
جدا جدا، حاسه بيا صح؟ طعمها رائع. الف قولي كليها مش تقولي لفيها كده. هايله هايله ومشطشطه وجميله.